السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أسأل الله تعالى أن يتقبل منا هذه الصلاة وأن يجعلها رفعة للدرجات ومقبولة عند رب الأرض والسماوات. كان حديثنا في المجلس الماضي عن مميزات سيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، وما هي خصائص تلك السيرة التي يستفيد منها المؤمن. واليوم بإذن الله تعالى سيكون لدينا إطلالة على الحال قبل مبعث النبي عليه الصلاة والسلام، فإن النبي عليه الصلاة والسلام أتى إلى هذه الدنيا وهي في جاهلية جهلاء، أظلمت الأرض واقشعرت السماء من ظلم الظلمة وفجور الفجرة، حتى وصف الحال صلى الله عليه وسلم في ذلك الوقت فقال عليه الصلاة والسلام: إن الله نظر إلى أهل الأرض فمقتهم عربهم وعجمهم إلا بقايا من أهل الكتاب. فأتى النبي عليه الصلاة والسلام وهم على هذا الحال، فما كانت بعثته صلى الله عليه وسلم إلا إحياء لمن درس من الشعائر ولذهاب التوحيد في الأرض. وإنما يأتي الأنبياء والمرسلون عليهم الصلاة والسلام لإقامة دين الله جل وعلا في الأرض، ولذلك عند ذهاب الرسالات من الأرض فهذا إيذان بفساد العالم العلوي والسفلي، وفيه نهاية العالم، وبعد ذلك يحل الخراب إذا لم يكن شرائع الله جل وعلا في الأرض. ونصف اليوم بعض الأحوال التي كانت قبل مبعث المصطفى صلى الله عليه وسلم. أبو رجاء العطاردي كما في صحيح البخاري يصف حالهم قبل مبعث النبي صلى الله عليه وسلم، يقول: كنا نعبد الحجر، فإذا لقينا حجراً أخير منه ألقينا الأول ثم عبدناه، فإذا لم نجد حجراً أخذنا جثوة من تراب فجمعناها، ثم جعلنا شاة تحلب عليها، ثم نبقى فنطوف بها على هذا الحال. فإذا أتى شهر رجب أخذنا رماحنا وسيوفنا وسميناه منصل الأسنة، فننزع كل سلاح عندنا أو كل حربة عندنا. قال: وبعث النبي صلى الله عليه وسلم وأنا غلام أرعى الغنم، ففررنا من دعوة النبي عليه الصلاة والسلام إلى مسيلمة الكذاب، يصف قومه أنهم لم يصدقوا ابتداء بدعوة المصطفى صلى الله عليه وسلم، وأنهم تركوا دعوته ولحقوا بمسيلمة الكذاب، ثم هو لحق بالنبي صلى الله عليه وسلم. يقول سعيد بن المسيب كما في الصحيح، يقول: كانت السوائب في الجاهلية وكانت البحيرة. أما السوائب فهي التي تجعل من البهائم تسير في الأرض، أي تسيب في الأرض، لا يأتيها أحد ولا يعقلها أحد، وإنما تجعل لآلهتهم. وأما البحيرة فكانت تمنع، فلا يمنح درها إلا للسادة والكبراء منهم، فجعلوا أسماء وجعلوا تحكما في خلق الله جل وعلا. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: رأيت عمرو بن لحي يجر قصبه في النار يطوف عليها، وكان أول من أدخل الأصنام إلى جزيرة العرب، وكان أول من سيب السوائب. عمرو بن لحي الخزاعي هو الذي أتى بالأصنام من الشام إلى الجزيرة، وجعل الناس يعبدون هذه الأصنام. فكما طاف الناس على الأصنام وداروا عليها، جعل الله عقوبته أن يدور حول أمعائه في جهنم، نسأل الله السلامة والعافية. وهذه قاعدة الشريعة المستمرة دائما وأبدا،
أن ما كان من فعل العبد فإنه يلقى مثله من العقوبة يوم القيامة، ويكون جزاؤه من جنس فعله، فمن أتى بفعل كان الجزاء على ذلك الوجه يلقاه يوم القيامة عند الله جل وعلا. هذا بالنسبة لما كانوا عليه من عبادة الأصنام. أما من نظر إلى أنكحتهم، فعائشة رضي الله عنها تصف هذه الأنكحة وتصف ما كانوا عليه في العادات الاجتماعية. تقول رضي الله عنها كما في الصحيح: كان النكاح على 4 أنحاء في الجاهلية، وإنك لتعجب لأولئك العرب كيف كانوا على قوة شكيمتهم وعلى شدتهم يقبلون مثل هذه المعاني أن تكون بينهم. ولكن الإنسان إذا لم يهتدي بنور الوحي والكتاب والسنة فإنه ما زال يخبط في الضلالة، وما زال تمضي به الأيام حتى يتجاوز الدركات، حتى يسقط دون البهيمية. نسأل الله جل وعلا السلامة والعافية. يقول الله جل وعلا: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. تقول عائشة: كانت الصورة الأولى من صور النكاح في الجاهلية كان يأتي الرجل إلى الرجل كما تفعلون اليوم، فيخطب موليته إليه فيصدقها مهرا ويتزوجها، أي ما يفعل الناس اليوم وما هو على عادة الناس اليوم التي عرفوها بعد ذلك. وأما الصورة الثانية فكان الرجل إذا طهرت زوجته من الحيض قال لها: اذهبي فاستبضعي من فلان. إذا طهرت زوجته من الحيض ومن طمثها يتركها حتى تطهر ثم يرسلها إلى رجل منهم يكون معروفا بالشهامة أو الشجاعة أو النجابة أو القوة، فيجعلها تستبضع منه، أي يطأها. فإذا تبين حملها من ذلك الرجل إن شاء بعد ذلك وطئها، وإن شاء بعد ذلك تركها حتى تضع، يرجو بذلك نجابة الولد، يعني يدخل على نسبه وعلى سلالته ما لا يكون منه، من أجل أن يكون هذا الشخص نجيبا أو شجاعا أو شهما. فانظر كيف قبلوا بعقولهم وعلى قوتهم وعلى شهامتهم. وإنك لتنظر في تغير حال الناس وما يقعون فيه من المعاصي والمنكرات مما لا يقبله ذو اللب ولا ذو العقل ولا يقبله صاحب فطرة سليمة. لكن هكذا حال الناس إذا تركوا نور الوحي. قالت: والصورة الثالثة أن المرأة يدخل عليها الرهط وهم دون العشرة فيصيبونها جميعا فتظل حتى تضع، فإذا وضعت استدعت هؤلاء العشرة ثم أتت ثم قالت لواحد منهم: هذا ابنك يا فلان، فتنسبه إليه فلا يبى ولا يمتنع من أن ينسب ذلك الولد إليه. قالت: وأما النكاح في الصورة الرابعة قالت: وهو نكاح البغايا، فكانت المرأة من البغايا تضع راية أو علما على بيتها، فيأتيها الجم الغفير من الناس فيدخلون عليها فيصيبونها، فإذا وضعت حملها استدعت القافة، فأتى القافة هم الذين يعرفون الشبه، فيأتي فينظر في شبهه فيلحقه بشخص. واختلف هذا النكاح الرابع عن النكاح الذي قبله، أن الأول كأنه كان في الحرائر، وأما الآخر كان في البغايا ومن اشتغلنا بالسفاح، نسأل الله السلامة والعافية. وأما الأول اللي هو الثالث كان يدخل العدد المحدود فيستطيعون أن يلحقوا بأي واحد منهم، أما الرابع فيدخل الجم الغفير والعدد الكبير منهم. وتركت عائشة رضي الله عنها نوعين: نكاح المتعة وهو النكاح المؤقت المحدد، فينكح المرأة إلى فترة محددة أو يمتعها على شيء ويعطيها. وأيضا تركت عائشة رضي الله عنها ما يسمى عندهم بنكاح الأخدان، وهو أن الرجل يكون له علاقة بالمرأة يخفيها، فيقولون: ما استتر عن الناس فلا شيء فيه وما ظهر للناس فهو لوم، فهم يختفون بهذه العلاقات ولا يظهرونها
أمام الناس. هذا واقع أو صورة أو حالة مما تذكره عائشة من حالتهم الاجتماعية. أما انتشار العصبيات بينهم فكانت قاعدتهم في الحياة: وهل أنا إلا من غزية إن غوت غويت وإن ترشد غزية أرشد. فمجتمع القبيلة هو الذي يفرض عليهم الصواب أو الخطأ، فهم ينطلقون ويذهبون كما قال قائلهم: لو كنت من مازن لم تستبح إبلي، بنو اللقيطة من ذهل بن شيبان، قوم إذا الشر أبدى ناجذيه لهم، طاروا إليه زرافات ووحدانا، لا يسألون أخاهم حين يندبهم في النائبات على ما قال برهانا. أي يذهبون معه وينطلقون معه ولا يتساءلون هل هو على حق أم هو على باطل، إنما ينصرونه على هذا الحال. ولذلك قال النبي عليه الصلاة والسلام: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. قالوا: يا رسول الله مظلوما عرفناه، فكيف أنصره ظالما؟ قال: أن تحجزه عن الظلم، لا أن تسير معه في الظلم وأن تشاركه في الظلم وأن تكون معه على هذا الحال. وكانوا على اعتقادهم في الأصنام، فإن هؤلاء الجاهليين كانوا لا يعتقدون النفع ولا الضر فيها، إنما يجعلونها وسائط بينهم وبين الله جل وعلا. في سنن الترمذي من حديث عمران بن حصين قال: أتى والدي حصين إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسأله النبي صلى الله عليه وسلم: يا حصين كم تعبد؟ قال: أعبد 7، 6 في الأرض و1 في السماء. قال: ما الذي تجعله لرغبتك ورهبتك؟ قال: الذي في السماء. قال: فاعبد الذي في السماء ودع الذي في الأرض. ما دام أن هؤلاء لا ينفعون ولا يضرون ولا يشفعون ولا يملكون شيئا، فلماذا تشغل نفسك بعبادتهم؟ لكن هذه القضية كانت موجودة عندهم وكانت معروفة عندهم، وكانوا يسيرون على هذا الحال. هذا حال أمة العرب، وهذا كان واقع أمة العرب قبل مبعث النبي عليه الصلاة والسلام. ولذلك كان لا بد أن يأتي الوحي، ولا بد أن تأتي الشرائع، ولا بد أن ينقح واقع الناس حتى يعودوا إلى شريعة السماء، وحتى يعودوا إلى دين الله جل وعلا، وحتى يكونوا على منهج واضح. فإن البشر لو كان يجمعهم شيء غير الدين لبعث الله جل وعلا لهم غير ذلك. ولذلك يقول ابن خلدون في المقدمة أن الأمة لا يمكن أن تجتمع إلا على دين. يستحيل أن تجتمع الأمة على قوميات أو على عنصريات أو على قضايا غير القضايا التي أرادها الله جل وعلا. ولو كانت تجتمع على غير ذلك لكان بعث الأنبياء نوع من أنواع العبث، ولكن الأنبياء أتوا ليقوم هو المعوج ولا يصلح ما اختلف من حال الناس وما تركوه. ولذلك كل دعوة تدعو الناس أن يجتمعوا عليها على غير الوحي فإن مصيرها إلى افتراق، وإن مصيرها إلى اختلاف. فإنك ترى كثير من الناس يدعون الناس إلى أن يجتمعوا في القومية على قومية معينة، فإذا دخلوا في القومية اختلفوا في الدين فتصارعوا من أجل الدين. وبعضها تدعو الناس إلى أن يجتمعوا على شعارات معينة، فإذا دخلوا في هذا الشعار اختلفوا فيما بينهم. فلم يكن يجمع هؤلاء الطوائف المختلفة وهؤلاء الأشتات المتفرقة إلا أن يكون لهم هدي من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. ولذلك يقول حافظ إبراهيم: هل تطلبون من المختار معجزة يكفيه شعب من الأجداث أحياه، لقد وحد العرب حتى كان واترهم إذا لقي ولد الموتور آخاه. من يتخيل أن الرجل الذي كان في الجاهلية الذي كان يبحث عن قاتل أبيه أو قاتل قريبه أو يثير النعرات والعنصريات حتى تتحول إلى القتال من أجل ناقة أو من أجل فرس، ناقة مثل داحس والغبراء مثل من أجل فرس، يقتتلون 40 عاما من الاعتداء على بهيمة أو حيوان. هل تتوقع أن هؤلاء الناس أتى النبي صلى الله عليه وسلم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فجمعهم صلى الله عليه وسلم، فتراهم على أشكالهم وأنواعهم واختلافهم، تراهم على حال واحد وعلى قلب واحد، حتى أن الرجل منهم يأتي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يا رسول الله، مثل عبد الله بن أبي: يا رسول الله، إن كنت قاتلا أبي على نفاقه فاجعلني أنا من يقتل أبي، إني أخشى
أن أرى قاتل أبي يمشي على الأرض فلا تطيب نفسي فأقتله، فأقتل رجلا مسلما بمنافق فأدخل النار. هذا الحال وصل بهم إلى أن يصلوا إلى هذه المرحلة. وهذا حذيفة بن اليمان رضي الله تعالى عنه عندما قتل أبوه في غزوة أحد، وعندما قتلوه المسلمون خطأ وهو يناديهم هذا أبي هذا أبي، وقتله المسلمون خطأ فلم يتحرك منه شيء وهو يناديهم على هذا الحال، وطابت نفسه بهذا الأمر وكان على هذا الواقع. هذا الدين هو الذي غير هذه الأمة فجعلها من ذيل الأمم إلى أن تكون قائدة للأمم. ولن تعود أمة الإسلام ولن يرتفع حالها ولن ترتفع رايتها حتى تعود إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. ولذلك أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم في إعلان يوضح فيه صلى الله عليه وسلم أن الحياة لا تستقيم إلا بهذا الدين، وهو يخبر عن نزول عيسى عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام في آخر الزمان. ففي حديث أبي هريرة كما في الصحيح يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ينزل فيكم عيسى بن مريم حكما مقسطا حكما عادلا، فإن عيسى عندما ينزل إلى الأرض تكون امتلأت بالظلم، فيكسر الصليب ويقتل الخنزير ويضع الجزية، وحتى تدعى القلاص فلا يحمل عليها، وتنزع الشحناء والبغضاء من الناس. حتى وصف النبي صلى الله عليه وسلم كيف تنزع البغضاء والشحناء من الناس، قال أن كل ذات حمى، كل ذات سم ينزع سمها فلا تؤذي غيرها، حتى أن الوليد ليدخل يده في فم الحية فلا تضره، وحتى أن الرجل يضرب السبع فلا يضره السبع. قال: وحتى يكون الذئب ككلب الغنم، الذئب يمشي مع الغنم كأنه هو كلبها. ثم قال: ويدعى إلى المال فلا يقبله أحد، من انتشار الخيرات والبركات. فكلما أقبل الناس على الدين واهتدوا بهدي الدين فتح الله جل وعلا لهم بركات من السماء والأرض. يقول الله جل وعلا: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. فمن أراد الهداية، ومن أراد رغد العيش، ومن أراد هناء العيش، ومن أراد الطمأنينة والسكينة، ومن أراد أن يحيا في حياة آمنة، فلا يكون الأمن إلا مع كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. وكلما أعرض الناس وابتعدوا عن الكتاب والسنة فإنهم يبتعدون عن الحياة الطيبة والحياة الهنيئة، وهم موعودون بشرف العيش وضيق الحياة والضنك في الدنيا وفي قبورهم وفي معادهم، لأن الوحي يصلح الأرض. يقول الله جل وعلا: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها، ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. الشيخ محمد الأمين الشنقيطي رحمة الله عليه صاحب أضواء البيان يقول: تلا هذه الآية في المسجد النبوي بعد المغرب فظل يبكي حتى العشاء ما فسر فيها كلمة. يقول كيف يفسدون الأرض بعد أن أصلحها الله جل وعلا؟ فعقول البشر وزبالات البشر ومناهج البشر ستبقى قاصرة أمام وحي السماء. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. أسأل الله أن يدلنا على الصواب، أسأل الله أن يرشدنا لأحسن أمورنا، أسأله سبحانه وتعالى أن ينور بصائرنا وأن ينور أبصارنا، أسأله سبحانه وتعالى أن يشرح صدورنا، أسأله سبحانه وتعالى أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح. اللهم بارك لنا في خلقنا وأخلاقنا، اللهم بارك لنا في أقواتنا وأرزاقنا، اللهم بارك لنا في أهلينا وأموالنا وأولادنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح يا رب العالمين.
اللهم لا غنى لنا عن بركتك، اللهم لا غنى لنا عن بركتك، اللهم لا غنى لنا عن بركتك. اللهم مدنا بمدد من عندك، اللهم مدنا بمدد من عندك، اللهم مدنا بمدد من عندك. اللهم أيدنا بتأييدك، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وكن لنا ولا تكن علينا يا رب العالمين. اللهم إنا أنزلنا حوائجنا بك وانطرحنا على عتبات ربوبيتك، وما لنا إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام. نسألك هداية ترحم بها شقاءنا وتصلح بها أحوالنا وتردنا بها إليك يا رب العالمين. اللهم أدم على بلادنا الأمن والإيمان والسلامة والإسلام والعقيدة الصحيحة، عقيدة أهل السنة يا رب العالمين. اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. آمنا في دورنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في عهد من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم صل على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.